انا الاخوات غندير معكم كسيكسو، نشاركو معاكم ان شاء الله غدايا. هانتوما كاع تبارك الله ما شاء الله، واش زوينة ولا لا؟ غادي نشوفها. عرفتوا شحال ما درت الكسكسو البنات، حتى في العيد ما درتوش، كنت عيانه، خرجنا تغدينا على برا صافي وما درتوش. هنا الحمص في الزكتو غنخلي منه الحريره ونخلي منه الكرعين حتى هما عندي مشهيه باللوبيا باغا نديرهم. هنا الحيمات كل واحد يدير على القدر ديالو. هنا القزبر اللي كنت غرست رمضان، يلا وجد كبر، حيدته البارح حيت شوية غسلته ودرته هنايا باش ندير به وصافي. الخضرة شوية، حنا الافراد غير اقلال. وربعه الكيسان ديال السميده، سميده الكسكسو هانتوما كاينه حتى هي تبارك الله هنايا صافي. الكوكوط فاش غادي نصر، والبصايله ما حطيتهاش، غادي نقاد كلشي ونقرد الخضرة وندير العطريه حتى هي دابا نذكرها معاكم، ونغسل مطيشه حتى هي ونقردها، 3 حبات ديال المطيشه، ندير واحد 2 بطاطات لبنتي صافي. ملي نقاد هادشي كامل، الفول كان عندي ولكن درتو في الطاجين ما بقاش، نقاد هادشي كامل صافي. وانا معاكم ان شاء الله، تمشيو فين نخليكم معايا. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا ربي. هانتوما البنات، درت 3 حبات ديال المطيشه، درت بصله كبيرة، درت معلقه ديال الابزار، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال السكنجبير، ودرت الحزيمه ديال القزبر صافي البنات. ودرت نص كاس ما بين زيت الزيتون وزيت النباتية، وغنقص عليها العافية وغنخليها حتى تذوب هاد الاقامة اللي درت كاملة، مطيشه والبصله يذوبوا مع ديك الحيمه وتقلى مزيان. بلا دابا غنقرد الخضرة ونبسبس هذيك السميده، غنوريها لكم كيفاش غنبسبسها. ايوا صافي هنا البنات هذا هو، درت الملح. هذه هي الطريقة البنات كيفاش تنصبوا البنات المبتدئات، كيفاش تنصبوا الكسكسو. نقصوا عليه العافية من يغلى، انا غنقص دابا هانتوما شفتوه، ونغطيه ونخليها 10 دقائق حتى 15 دقيقة ما يطرى ليها والو. ندير الماء يطيب باش نبغي نروي، نقرد خيز ونقرد الحمص البنات تتقلى مزيان، نزيدو هو الاول صافي. وهانتوما معايا ما تشوفي، بقاو معايا. المهم نغسل الميعنات ونجمع على بابو ونقرد الخضرة وكلشي صافي. هنا بعد ما غلات وتقلات مزيان، درت البنات الحمص ودرت الماء تيطيب باش غادي نروي. هنا غادي نكسكس السميده بشوية الماء هنايا، بغيتو ديروا لها الزيت ديروا لها الزيت البنات، ما تديرش في هذه المرحلة الزيت، ولكن من الاحسن بسبسوها غير شوية الماء بحال تفزقوها، وديروا لها واحد 2 معالق ديال الزيت، حكوهم عليها مزيان وخليوها حتى تنشف وديروها في الكسكاس. حيت السميده البنات المبتدئات راه تدير تتكور لما كانتش غليظة، هذه راه رقيقه تكور لكم انتم طريف تاع الفول تكور لكم وتعود مشكلة عندكم. لا غير بسبسوها غير شوية البنات المبتدئات، ما تفزقوهاش بزاف، وفزقوها غير شوية وديروا لها الزيت كما قلت لكم، وخليوها حتى تنشف، وعاد ديروها في الكسكاس وخليوها تفور البنات واحد 15 دقيقة 20 دقيقة، خليوها تفور مزيان صافي وتنزلها. انا درت غير هاد الكسكاس العادي ديال الكوكوط، بلا ما بغيتش نبقى نجبد البرمة والكوكوط بوحدها وكلشي بوحدو، درت غير حاجة وحده صافي البنات. نحلها قبل ما نخوي الماء باش ما تكورش، كنحلها مزيان. وهذا غادي نغسلو صافي، وغادي ننزل كلشي داكشي فزقو بحال هكا باش ما يبقاش مكور، وننزل كلشي ونخليها ترتاح واحد شوية، وعاد باش ندوز نديرها تاني تعاود طلع. راه مشات لي واحد اللقطة، درت لها 3 الفورات البنات، 3، والاخرى راه تنديروا لها الملح والزيت وصافي، وكرشوها غير بشوية بشوية ماشي بزاف. هانتوما شفتوا غنديرها دابا طلع الفوره الاولى، هذه الثانية صافي باش ندوزو نديرو الخضرة حتى هي. 3 4 الكويسات تبارك الله ديال السميده راه عطاو قصريه ما شاء الله، ما نقولش لكم. هنا البنات حليت الكوكوط ولقيتها. تعلكات وطابت اللحيمه، طاب كلشي ما شاء الله. غندير خيزو هو الاول هنايا، وشي تيعقر شي كما تنقولوا، شي تيطيب شي. تتكثري الخضرة فوق اللحم ما تيزيد يطيب، يكون يلا دخلوا الطياب تتزيدي عليه الخضرة راه تيطيب مخير. صافي درت ديك الدنيجيله حتى هي كانت عندي تتعجبني في الكسكسو. درت البطاطا، درت القرعة، درت البنات القرعة الخضراء، واحد النص كان عندي ديال القرعة خضراء درتو حتى هو، ودرت القرعة الاخرى قسمتها غير على جوج باش نزين بيها. وندير البنات البصله، حبه البصله من الفوق، وندير شوية الملح وتزيدوا شوية الابزار. انا ما بغيتش نزيد الابزار على حساب تيبغوش ليا حار، ديروا مزيود تاع الحار. ثم زيدوا شوية الابزار، زيدوا شوية الملح، زيدوا شوية اللي بغيتو نتوما على الخضار من الفوق. يمكن لكم ديروا حتى شوية تحميره من الفوق على الخضار. صافي انا درت غير الملح، ما درتش حتى المزاود ديال الحار تا ما درتهمش. وغنزيد واحد شوية الماء على حساب باش نروي، ما عنديش زعما كاين كسكسو كتير باش نقوي la sauce يكون كتير. صافي اللي بغى يدير السمن تا هو في هاد المرحلة يديرو، اللي عنده شي كنوره ديال السمن يديرها. المهم غدايا البسيط شاركته معاكم، كل نهار بنهار شاركت معاكم غدايا. هنا كاين الماء طيب، عاودت تمويها. صافي وغنمشيو دابا للكسكاس اللي راني تندير ليه هذيك الغطايه. راه ما نقولش لكم لا ما درتش هاد الغطايه، ما ننصحكمش ديروا هاد الكسكاس البنات المبتدئات، والله تيطير الكسكسو كامل من الكسكاس. هاد الكسكاس راه عنده قصة ورواية. هذا راه كنت انا باقا في المغرب ومرت خالي كانت في المغرب، تقدر تسمعني في هذا الفيديو، وباغيين يجيو للطالين. بدات تلوح بشحال من حاجة، انا عجبني غير الكسكاس قلت لها بغيتو، قالت لي خذي. شي كتعلكات شي كتعلكات تبارك الله، وجبتو معايا حتى للطاليان. انا هي خلاتو في المغرب وانا من المغرب جبتو معايا للطاليان. المهم تندير ليه الغلاقه باش ما يطيرش ليا الكسكسو، باش ما يطيرش، تيطير. هنا فين درت الملح ودرت الزيت. صافي ما كثرتش ليه الماء، راه شاربه ومعلكه شوفوا تبارك الله. وغنعاودها تفور واحد 8 دقائق ولا 10 باش تكون واجدة، ونسقيو ان شاء الله. نحلو على الكوكوط ونشوفوا. انا ما دقت ما والو البنات، لقيت نيت خاصني شوية الملح، ولكن انا هذا هو الطبع ديالي، ما تندوقش ما تنلمقش ما تنوصلش للحاجة اللي كنت نطيب فيها، كندير داكشي حدو قدو. كاين قالوا لي البنات راه مالح مزيان، من الاحسن نقصوا الملح كاع احسن. ايوا واحد القصيريه جات متيكتكه تبارك الله، ولا الصوص خاطر والمريقه معلكه والخضر كثيرة، جا داكشي زوين والله ما نقولش ليكم. صافي هنا البنات غادي نسرح الكسكسو ديالي سخون، ما نخليه لا يبرد لا والو، غادي نسرحو نواطيه نقادو. صافي ونبدا نديكوري فيه، ندير ليه اختي الديكور، ديكور عشوائي اختي، دينا على بحال هكا الحطات يحطوا والدينا بحال هكا وعائلاتنا. ما كاين اللي تيدير الخضرة في شي طبسيل وتيبقى يسقي ويقاد الحيمه ويقاد كلشي، عاد يحط الخضرة من الفوق. صافي انايا غدايا بسيط مغربية في ايطاليا اختي. ايوا صافي اختي، ها نتوما مع كوسة تاع اللبن، واحد لتر اللبن راه كاين في الايروسبين. نشوف القصريه ما شاء الله جات غزاله تبارك الله، جات معلكه، جات زوينة، ما شهيتكم فيها. يلا نتمنىكم تجربوا.